السلام عليكم، وياكم حسين انجل. طبعا اليوم عندنا مفاجأة لل star fish. طبعا اليوم مفاجأة حلوة مثل ما تشوفون، جواها اثنين بيضات، الحمد لله والشكر. والطيرة طبعا بعد هي على وشك بياض بعد، لأن مثل ما تشوفون النفس مالتها مو محدبة، بعد تريد تبيض خطية. هذا الفحل. أي سؤال، أي استفسار، أي أحد عنده سؤال، استفسار، يكتب لنا تعليق عن طائر star fish، شي اللي يحبون بيه، شي اللي يعششون بيه، نوضح لكم إن شاء الله.